باش تحاولوا توفروا لهم اللوازم المهمة لكل العودة المدرسيه. donc هذه حاجة باهيه، ساعة ما نجموا كي نقول لكم برافو من الاول، واعطينا فكرة على l'événement نتاعكم بالضبط. باهي، tout d'abord نعطيك فكرة صغيرة على l'association. En fait، Universel ولا Unis pour l'humanité، elle a été créée en 2015. توا حاليا عندنا 7 cellules، donc عندنا chronologiquement نبداو بالكابون، بعد اريانا، بن عروس، بنزرت، منوبه، banlieue تونس. نخدموا على ثلاثة حاجات: الطفولة المهددة، disons les enfants معناها démunis ولا les orphelins en général، les familles nécessiteuses، العائلات المعوزة، و les SDF اللي هما فاقدين المأوى. donc هذيا ثلاثة أهداف تحدوهم كل عام، عندكم projet تخدموا عليه، والا هذوما الأهداف الأساسية نتاع l'association نتاعكم؟ هذوما الأهداف الأساسية نتاع l'association نتاعنا اللي عندنا توا presque قد 4 سنين نخدموا عليهم. اليوم علاش جيت؟ اليوم عندنا، puisque تابع l'axe نتاعنا الطفولة المهدده ولا الايتام en général، donc عندنا collecte منظمتها cellule تونس، الفرع نتاعنا في تونس، événement اسمه بقرايتهم نبنيو دنيتهم. على شنو يحكي؟ عندنا 100 تلميذ في لاربوسقاريا، هذايا مكتب في السرس في ولاية الكيف، فيه 100 تلميذ، 100 تلميذ مستحق برشا اعانات. donc احنا lancينا événement لمو في الادوات المدرسيه، fournitures scolaires. donc اللي يحب يعاونهم معناها، que ce soit donation فلوس ولا fournitures scolaires، donc ينجم يcontactينا في ال page Universel ولا Universel cellule تونس، والا يكلمنا على 58 372 914. بالضبط. donc توا حتى لتوا l'événement ما عندكم جمعه تقريبا هكاكا من اللي بديتوا، العباد قاعدة تتفاعل معاكم، قاعدين يعاونوا فيكم ولا لا؟ en fait فما، مش ما فماش، فما تفاعلات. احنا déjà عندنا، نسيت ما قلتلكش، عندنا partenariat مع ميدزو، donc هذا le partenaire officiel نتاعنا في les actions، y compris l'action هذايا نتاع la rentrée scolaire. فما عباد تعاون، d'accord، مازال خاطر هما 100 تلميذ في السيرس وعندنا déjà 40 تلميذ تابعين العائلات المعوزه اللي نخدموا عليهم، معناها عندنا 4 سنين. و à part هذوما عندنا déjà les autres cellules عندهم des collectes اخرين، مثلا منوبه عاملين في المدرسة نتاع ميج العباس 43 تلميذ، ال banlieue عندهم 50 صغير، الكابون، بنزرت، معناها كل في الكل Universel قاعدة ليه ب 400 صغير. بالضبط. نتمنى واللي العباد يكونوا يسمعوا فينا توا ينجموا يعاونوا ال 100 تلميذ اللي موجودين في قرية تابعه للسرس في الكيف، ينجموا يتصلوا بكم على 58 372 914، ينجموا يعاونوا كتب، كراتب، ستيلوات، فلوس زاد، هكا ولا لا؟ اي، ما حاجات معناها جديده. حاجات جديده، bien sûr. يقولوا لنا عندي كتاب استعملته مازال جديده، ما ليه، خاطر هما كيما صغار الكل، donc نحبوا نهزوا لهم حاجات. بالضبط، ان شاء الله يسمعوكم العبيد ويتفاعلوا معكم. مرحبا بك هبه شاهر، bon courage ليك، l'association الكل، وان شاء الله تخلطوا تفرحوا ل 200 تلميذ هذوما. احنا هكا نكونوا وصلنا لاخر صباح IFM رئاسيه لليوم. ميرسي ليكم اللي سمعتونا من 7 نتاع الصباح. ميرسي طارق الحناشي، نتقابلوا غدوه. مشكورة جيهان، ان شاء الله المستمعين خذوا المعلومات الوافيه على الانتخابات بالنسبة لفقره.